لا نعرف انه هذا بكره مسافر تنسافر معه، احسن ما نتنقل بلهي. والله بدي شك انه مسافر. سبحان الله، انا ما اقول هيدي هون. الو، كيفك، شو اخبارك؟ والله كنت بدي ادق لك هلا بدي اسالك، مسافر بكره انت ما هيك؟ ايه منيح، اي ساعة؟ 6 الصبح. ايه مر علي، بكون فايق، نشرب لنا فنجان قهوة وسيجارة عربي. ايه قبل مروا، يلا ماشي، بالله لا تنسى الساعة 6 الصبح، حسن مروا بالسرافز والشغلة. ماشي، على راسي غالي. اهلا اهلا. وهي ام السفرة. ايه جيت والله جابك، تاخذ خيك معك جزمة طربانة صغيرة كثير. انا برضه بدهم يحملوني. ايه ما نحملك صغيرة. مطرمانات هيك. صغيرة، ايه صغيرة. بكره بدنا نشوف إذا صغيرة هيك. صغيرة. انت ما كنتي فايقة. خيي هلا خلتي ابك فيك على المدرسة، بعلم لك عليهن وين بتعطيها هي. يلا. لا تنسي إذا ما كنتي فايقة بدي لا لا اروح. هلا علميني علي. اكيد مطربانات صغيرة هيك. ايه ايه هالقد. ان شاء ايه بنحطني بالجيبة. بيحطيني بالجيبي، بكره بدنا نشوف ماشي. يلا خير. لكن انا ريح تنام هلا. ايه نامي وعمي. ولك يلا بقى وليك، على اساس بدك تفيق من 5 الصبح تجهزيهم للمطربان الصغار. هلا هلا بيجي. هلا هود القطر ميزن الصغار. طيب شو بدي اسوي؟ امك قالت لك، قالت لي علي. على اساس مطربان صغار هيك هيك، قولة جدك بينحطيني بالجيبي، هودي هني. شو بدي يعني؟ هذه الساعة قلت لك فيها مسافر فيها بسيارة. بعرف. ولكم يا خيكم صغير اخر العنقود، بدكم تديروا بالكم عليه ما كمان شو هودي مقدود؟ مقدود لك. لك شو اخر العنقود ما اخر العنقود؟ لا تكونوا مفكرين انه ميقات العجبها، ولك هو ميقرا فرق تاريخ. سنة ثانية بالجامعة، شو بده يحررها لشو؟ ولكني قطر ميزان صغار. هن قطر ميزان صغار. العفو والله قلقونا باخر العنقود. شو هذا كمان؟ هذا مقدوس زيتون حرام. لا. عن امه. حول ولا قطر ميزان صغار قلتي لي. شو هذا كمان؟ ولك بصر، هو بيحب البصر. محمد دخيلك لحق الله يشوفني هذا عمره بقى مخلاني مسافر. هود القطر ميزان الصغار. هذا شو السفر؟ يعني الشتوي حرام. منشان شو هودي؟ لا الشتوي بدي يتدفى بيكون بردان حرام. وش السفر بس شو لا حول ولا قوة والله بدي احجزه للبن. شو هود كمان؟ شوية جوز وبطاطا. جوز وبطاطا مشتهيه. اي والله يا حرام. شو هني هودي طلع لي؟ قطر هدول ميزان صغار. قطر ميزان، هاي القلعان جدك بينحطوا بلا. طيب شو؟ بدي حق الله بدن 4 قطرات مقطورة. وين على للساعة قلقونا بيا. هاي هاي المطربان من الصغار. هود إيلك أو الطعمية مني لحدا. هلا هود ليلى. إيه، شو هود هذا؟ قلت بندورة وزعتر. هاي ليلى. لا. بارك الله فيك انت وستي. هاي لاخر العنقود. بحس حالي نسيانة كمان في شيء. ما ضبيت لنا العيطونة. محمد دخيل والله الله بلكي. ينعلى للساعة يلا قلت لك بس نريح فيها بالسيارة. هودي بنت البول من هودي؟ طيب هني قطر ميزان صغار. هاي قطر ميزان صغار. نعم. هاي اللي بينحطيني بالجيبة. اي والله. وهودي حسبته حسابي فيه. هو الساعة تعادى وشح. هو خي كله صغير ولا قلقتونا بالخيل الصغير. لك يا الله ليه انا شو بدي اعمل بقى؟ مطربان صغار. لو حق الله ماني بقى مسافر. خلص. اذا جاء قبيله ماني هون. قلت هذا الشيء بيقلي.